بتعلق من هون، بتعلق، بدخل بلاقي fake account، fake account، fake account. انا ما بحب احكي كل الاخبار مرة واحدة عشان اخلي هيك تشوق بكل live بطلعه. كل مرة بطلع احكي مثل رئيس الدولة، بيطلع له قيمة لما بيطلع، الكل بيكون يسمع شو بيكون يقول. لا ما بخاف. تحياتي الكبيرة من ألمانيا إلى أحلى فلسطين. يا أهلين يا عمري، ليو حبيب الشعب الأردني يا عمري انتو، أهلا وسهلا. ميني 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 ماني. ليو خلص افضحها حبيبتي، ما أنا بفضحها كل يوم. شو بطلع أسوي على التيك توك وعلى الانستغرام؟ شو بطلع أسوي؟ مش بطلع عشان أفضحها؟ حاضر، ما راح أحكي حكي مش كويس. okay. باخد انا راحتي. شفتوا صورة اخوها لزين؟ oh my God على هالشكل، oh my God، oh my God. بدي اقول لكم قصة فعلا، حدا بيعرف عن مرض زين النفسي؟ زين عندها مرض نفسي، بتعالج عنده عند دكتور، بتاخد حبوب اعصاب. عندها المرض النفسي اللي هو الغيرة من النساء. هي ما بتحب يكون لها اصحاب بنات الا اذا كانت مثلا وحده مثل ديما بعصان، خروف، جوزها خروف، مصاحبه. اصلا زين مصاحبه جوز ديما بعصان، وديما بعصان غبية، غبية من النوع اللي حمار بقرون هيك، بعصان قرون، حمار بقرون. انا مرة كنت عند ديما بعصان، بالوقت اللي كنت فيه انا وامي عند ديما بعصان كانت زين بدبي، وكان جوز ديما بعصان بدبي. wow هالمفاجأة شو كانت حلوة. وبعدها كانت قبل فترة بأربيل، ما نزلت هي مع مين كانت، مع جوز ديما بعصان. كل بيعرف انه جوز ديما بعصان خروف وختيار، ومن النوع اللي هو تاجر بتركيا، فبصرف شوي قلت لك، فباخذ منه مبالغ. فهي بتطلع مع جوز ديما بعصان، جوز ديما بعصان ريحته بتقتل. اي والله لما شفته oh my God، اقسم بالله زي كاني رايحة على حديقة الحيوانات وشفت خنزير هيك بالضبط. أني اللي هادي فايتة معصبة هيك، اقسم بالله بطلع من ال live. يا اختي اطلعي، بدي اعمل لك بلوك ريموف. اللي بسمعك بقول فايتة عنده عملت لي معروف، اذا بتفوتيش تسمعي شو بقول الحكواتي بديش تفوتي على ال live. يلا بطلع من ال live، اطلعي من ال live ان شاء الله بطلع على قبرك. المهم نرجع للموضوع، وين كنا؟ عند جوز ديما بعصان. ديما بعصان جوزها خروف ختيار، مش مصدق حاله فيها وهي عبدة. يعني أنا لو مكانه ما بقتل حالي ومش مصدق حالي. جبتها سورية من الحرب، كانت نورية شكلها بقرف، ولهلا الايلاينر بتعرف شو تحطه، بتبقى هيك تعمل في حالها لما تلبس اشي حلو. ساجودة ماما بدك دجاجة ولا بدك مقلوبة؟ Sizi alır؟ تعالوا نعمل اليوم كسبس بالسوسوس. شو هذا الكسبس بالسوسوس؟ بيطلع حبة كيك يا حبة ضامة يا اخ يا بابا يا اخ اخ. لو انا هذه مرتي لاعمل فيها جريمة قتل واموت هيك، انتحر بعد ما اسوي فيها جريمة قتل، لاني مش مستعد انحبسها وحدة مثل هاي. اخ يا باباي اخ يا تام. قلت لكم صحيح انه تمارا اخت شو اسمه هذا جوز ديانا كرازون، اللي منظره هيك شكله اسود باسود، تحت عينيه اسود، ولحيته هيك لهون هيك، شو اسمه؟ جي شو اسمه جوز ديانا بلا كلسون؟ معاذ. اخته تمارا طلعت بتشتغل كمان زي زين، وانا بقول وبدافع ومحترمه وحفافه اظافر وحفافه جرين، طلعت كمان تبعت مساج. يا الله، كل ما بمشي مع وحده بتطلع يا بتطلع هيك، يا بتطلع تبعت مساج، يا بتطلع بتاكل من ورا، يا بتطلع وحده مش منيحة. ليش هيك حظي يا الله؟ نفسي تطلع وحده بتقول لي الله اكبر تعال صلي معي صلاة الجماعة، الا تقول لي تعال معي على الحمام. ما في. نفسي نفسي تطلع هيك عندي صديقه تكون محترمه، انيقه، احترام، ادب، شرف، احط ايدي على ايدي تقول لي ايدك، الا ايدي الاقيها دخلت صارت في البنطلون هاي بدون ما تحس. اكون قاعد هيك ازوربها تحت الطاولة، نكون قاعدين على الطاولة في مطعم وايدي بتلعب في تبع زين. بتعرف انه لما مرة حطيت ايدي ببنطلون زين قعدت 3 ايام ريحة ايدي سمك؟ وصابونة الاوتيل يا خيي بتغسلوا فيها بتزنخ بزيادة، والكل بيعرف انه تبع زين لما برغي الريحة بتطلع كتير، وحتى هي بتشتري من مخمريات، واحدة نسيت شو اسمها، بتشتري من مخمرياتها، حتى المخمريات مش ظابطة مع تبعها، وتبعها اسود. يعني على قد ما هي بفكر انها خضر. انا اول مرة بشوف واحد هيك، يمكن يكون زلمة، يعني انا زلمة فيش عندي سواد، يعني كله ببوج وج. حسيتها غارت مني، مع انه انا العضو اللي عندي مش نفس العضو اللي عندها، غارت من بياضه. الكل بيعرف انه الكل بيعرف انه هي تبعت مزلج. هلا احنا كلنا دخلنا على الحمام لما رحنا مع بعض، كان في مظاهر ومناظر، اللهم عافينا. صبايا يعني الاشي مش كذب. اجت امك؟ لا بالعكس، مش امي، الخدامة تبعتي راحت تنام، خلصت جلي. لو امي هون بس تجري انا احكي هالحكي. انا منفردة لحالي اليوم. لانه مرأة الخدامة اللي بتنظف عندي بلاش تقول تاني يوم، بتقول ماما انا سمعت بابا ليو بيقول انه بنيك زين وبيحط ايده ببنطلون زين، على اساس امي مش عارفة. يعني انا بيتي لحالي حبيبتي، بيتي لحالي. ميس كارتشي، كأنك اليوم حتى من ميس كارتشي. مين فيهم سحقية؟ هي هي صار عندها عقدة نفسية من بعد ما اتطلقت وسقطت، صارت تحب البنات، صارت رغبتها أوسع. تعرفوا أنا لو نمت لا سمح الله، يعني أنا كنت يعني بس أحط إيدي وهيك، لو نمت مع زين نوم يمكن تبعي لهلا ريحته سمك. مو معقول، ريحة عرقها مقرفة، مثل ريحة عرق، شو اسمه جوز ديانا، شو اسمه معاذ. سقطت كذب يعني، تجوزت خالد وسقطت، هيك الله بده. الله يرحمها يا نيمار، الله يرحمها نيمار، أكيد انطخت. لو بفلتوك على الإسرائيليين لتحررها. حبيبتي أنا ما دخلني بالسياسة، ما دخلني، لا تحكيني بالسياسة، احكي معي بزين، بأمها، بأختها. أنا ما دخلني بالسياسة. خالد جوز هيا. وهي كلسون ميدو، وهي سنتيانة ميدو، وهي دشداشة ميدو، وهي طبيخات ميدو، وهي الكيسة المحشي تبع ميدو، وميدو حاطة الكيسة المحشي ميدو، والحق ميدو. شو جنسية جوزها هيا؟ أردني، أردني بيشتغل بدبي. هم ما عندهم شعر حبيبتي، في كل جسمهم شعر إلا على حواجبهم، كأنهم نوع من أنواع الشمبانزي المنقرض. اخ يا بابايا، زيك انها بدها تزور فلسطين. يا اختي تزور فلسطين، وفلسطين هي اللي تروح على الضفة، تروح تلف بالسوق بحملوها على فلسطين مثل أول مرة. بس يا ريت أهل فلسطين يستقبلوها بحب، يمكن يستقبلوها بالكنادر بعد ما ثبتهم. إن شاء الله أهل فلسطين ما يقبعوا الباروك ويقبعوا الاكستنشنات من راسها. إن شاء الله ما تاكل قتلة، قولوا إن شاء الله. حبيبتي كل العيلة وسخة، انت ما شفتي امها حاطة قنطة وإشارب على راسها بقلب الديسكو وحاطة طربوش عيد ميلاد؟ ولا وحدة بالديسكو كانت حاطة طربوش العيد ميلاد إلا أمها. جد. حبيبتي صورة رجليها، صورة رجليها بفلتر، تقبريني يعني سلامة فهمك. سكجها طردها، قال لها، قال لك ماله مال الشبهات. ما بدي اسوي ازعاج صراحة، لانه انا هون شايفين كيف بترمي الابرة بتسمعوها، فما في داعي للصراخ. بوريك، بوريكي انا كمان بكل وقاحة. اشي بخزي والله. لولا الفلاتر اخ كان بينوا كل البنات في عناتر، لولا الفلاتر كان الكل بين عناتر. اللهم عافينا وعفو عنا. ما هددوك؟ ليش انا بتهدد حبيبتي؟ انا ليو، انا اتهدد؟ والله لو بموت ما بسكت. حطيته على ال story حساب ابوها. لا شعري مش باروكة، أنا شعري حقيقي، شعري حقيقي يا ماما، شعري حقيقي. ليش أحط باروكة وعلى راسي شعر؟ شو مفكرتني ديانا كرزون؟ هيك الصلعة والله، هيك صلعة ديانا بلا كلسون لهون، هذا كله فيش شعر. ديانا كرزون لهون، هيك الصلعة، صلعة ديانا كرزون. لا منظر ولا محضر، فكينا. أيوه الشطورة متابعة ومراجعة الدرس مع ليو، برافو ليو حياتي. حط لنا سناب ميدو، بس ناقص احط لكم سنابها تشوفوا المحن تبعها. حبيبتي كانوا بوادي سير وبوادي لهب، الله عليهم اي وادي. الحكواتي اليوم. ابو الكمال معصبة، معصبة، معصبة مع الدجاجة الدايخة. ايش فيها؟ ايش فيها؟ استقتلكن، استقتلكن انا، استقتولي. ابو كمال معصبة. ايش فيها؟ جاي على فلسطين. ان شاء الله ما يضربوني اهل فلسطين. عادي، ما انا متعودة على الحشي، اكتر اشي بيحشوا لي اياه اهل فلسطين. ابو كميل بدي الدجاجة الدايخة. ابو كميل، ابو حاتم. يا ويلاه، ابو كامل، ابو كامل حاطط تبعك بالغلط بالدجاج الدايخة، يا ويلاه في اشي يابس. ابو كمال. حاطط لي جزرة ابو كمال، اهلكني ابو كمال، معصبي ابو كمال، مكتر لي الابيض، مدومة، معصبة. بيتشي برجر، بيتشي برجر. ماما ميدو طبقها المفضل نقانق مع كيتشب، ويا ويلاه على الكيتشب. بيتشي برجر، بيتشي برجر من هون بتاكليه وعلى الحمام بتنسهليه. بيتشي برجر، انا معصبة، بدي بيتشي برجر، بيتشي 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 برجر، بيتشي بيتشي برجر. عبير السيد، where are you؟ بتعرفوا قصة الخدامة اللي ببيت زين؟ قال زين بتضربها وبتخليها تجيب المزلج تبع الروشتا، المزلج اللي بيطلع الغبية، بتقولكم حطوه هون. هذا المزلج بنحط على هداك الاشي، بتحطي المزلج وبتضلك تفركي. فهي كانت تضلها تجيب الأربعة منهم من روشتا، هي تسوي تنين على الصدر وتخلي مين؟ الخدامة تحط لها تبعها المزلج هيك. عن جد. كله بقرب. oh my God. المزلج يا جماعة خطر جدا، خطر. يعني زين بدون المزلج يمكن تروح نص حياتها. لما انقطع مرة المزلج شو صار فيها يا حرام. اي record. مش عامل تجميل، لا بس شوي. تمام. ولا لأني درجة، لأعلى درجة بالسلم. أنا عشت معهم 7 أشهر. كيف عرفتها؟ كانت تخرف قدامي، تخرف صحباتها وتخرف. أنا كنت أجيب الخدامة أحشرها تمسك لي المزلج، يعني هيك بتحكي إنه عادي بتفرك تبعها وبتفرشي تبعهم. صار الحكي إنهم بيروحوا على مساج وبفرشوا تبعهم كتير كتير قصص. وإلي كانت تقول لي وجهها ختيارة لسه على الحقيقة كتير مقرفة كتير. شوفوا وجه ميدو انتو على الحقيقة، يا لهوي يا لهوي يا يا يا. شو تشتغل بالدعارة؟ دعارة وتسهيل دعارة. روح. يرضى عليكم يا أمي. طيب guys، أنا هلا رح أسكر، بحاول بكرة أفتح live. يخلف على الفلاتر. والله بس بالليل ممنوع اكل شيء، فاكلت هذه التفاحة بطعم الانجاص، تفاحة مركب، تفاحة بطعم انجاص. اذا بضلني اكل هذا مشكلة. صدقت انا اضعف، شو بدي اصير مثل زين؟ بتمليون ولا بدنا record جديد؟ انا بصير بلايفاتك بمل. طب اطلعي رقصي لنا، خلينا نتسلى. تعالي هات اشوف. اي ات اليا عليا، زقفوا لعليا خلينا ترقص لنا. عليا ارقصي، خلي ال live يصير احلى. انا باكل تفاحة يا عمري، في فرق. زين بتكون تاكل طبيخ ودجاجة دايخة، في فرق. عليا ارقصي لنا، خلي ال live يصير احلى. حبيبتي تيجي على فلسطين، اهل فلسطين بدهم يقلقوا في وحده شرموطه، يعني مع احترامي للجميع، sorry يعني. خلي يتصلوا علي يحكوا لي في وحده قحبوله جت، يقولوا واحد اثنين ثلاث، تقول لهم اجري بطيزها وتيزي الماما. احنا مش بالاردن هون، هون اصلا احنا عندنا بفلسطين، احنا عندنا مش زي الاردن تبرطلي وتسوي على خاطرك. هذا اذا اهل فلسطين ما لحقوهاش بالكنادر. اهل فلسطين طايقين شوفوها فكرك انتي. ميدو طلقتها انا خلاص، زهقت. تبعها مجعد وملبط، حالتها حالة. افرجيكم تبع ميدو، ان شاء الله اكون هون الفيديو مش في هذاك التلفون، مصيبة التلفون الفاتح منه live على المصايب. افرجيكم ميدو تبعها، ان شاء الله يكون هون بالغلط، ما انا بقدرش احط الاشياء اللي هون كلها على تلفون واحد. لا والله كنت افرجيكم تبع ميدو. تبع ميدو نازل لتحت هيك زي كاسة العصير، واسود لونه اسود، ولا في شلاطيف ولا اشي، عامل مثل هيك. ولا عليا، عليا اطلع رقصينا، زقفوا لعليا. عليا بدها تسلينا بال live. عليا يلا هزي وسطك، هزي وسطك، هزي سهم يلا عليا، عليا وينك؟ Where are you عليا؟ Coming to dance عليا please، coming to dance. انا بمل بال live. على اساس ما هو حياتك حلوة، ما حياتك كلها مملة. احمد ربنا انه بس بتشوفوا هالوجه الخلوق، هالوجه الحلو. بمل بال live، انا اسمي عليا. عليا بتعرفي اذا ما بترقصي وبتسلي البنات هلا بال live الا اجي ارقص على قبرك. بتملي بال live ولا شو بدك يعني؟ اشلح وابلش اسوي اشياء مش طبيعية؟ عيب عليك يا علي، عيب. الساعة 12 بالليل الزهقان، روحي نامي. سوي لي كيس بوشار روحي نامي، كلي وانت نايمة بوشار هيك. عليا قال عليا، سموك عليا من هون وخربت على الملكة عالية بهالاسم. يلا لطيف، فهمتنا غلط. عليا ندمت على ال comment. لا بتقهر، بدنا اشي جديد ولا منمل بال live؟ اللي بسمعها بقول انه هي اللي عملت لي معروف. Please عليا خليكي بال live please. عليا please خليكي بال live. عليا ال live بلاكي مش ماشي please عليا. ان شاء الله الله يعلي قلبك بس انت وهالتعليق اللي مقلعط. بمل بال live، انا بمل بال live. بتملي بال live؟ قومي ارقصي. حطها نجوى كرم، بالروح بالدم رح تبقي زنزونة، بالروح بالدم شو ما صار بكسكوسك. بتتسلي. وينها ولي عليا؟ هاي اسمها صبايا، اسمها I H شحطة تحت عليا صفر. من الصفر عرفت انك بلوة، من الصفر عرفت انك بلوة. عليا تعالي اطلعي معي، تعالي please، بدي اطلعك guest. تعالي اشوف، تعال شوف شو مالك عليا. انا فهمتها غلط. طب تعالي اطلعي معنا، بلكي بنرقص انا وياكي مع بعض، ايدي بايد، دبكة بدبكة. لسانك اعوذ بالله منه. ليش يا حنان دميري؟ شو بدي اطلع اقول لك؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الله اكبر الله اكبر. شو انا طالع ائم فيكي؟ لساني طبعا بدي يكون لساني باربع شطلات، ولا ليش الناس بتتابعني؟ لاني صريح منفتح منطلق. الله اكبر. حنان اركعي، الله اكبر. حنان قومي، الله اكبر. حنان اركعي، الله اكبر. خلصت الصلاة حنان، روحي نامي. خلصت الصلاة يا حبيبتي، خلصت التراويح. اخ، وين عليا؟ عليا وينها؟ يا الهي عليا هربت، بس ما تكوني رحتي نمتي. اه يا عليا، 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 بدي عليا. آي. ماشي يا عليا، هيني يا ليو، تعالي اطلع معي. بعرف عليا حبيبتنا، بس حنان وينها؟ حنان اكتبي لي هيني، خلينا اقيم فيكم. عليا، ايه لا مش عليا، حنان اركعي. الله اكبر الله اكبر. احنا بنصلي صلاة الجنازة عزين. حنان انا وياك يا شيخة، لحظة اتملس منك، تملست منك يا حنان. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. السلام عليكم السلام عليكم. روحي نامي يا علي، روحي نامي. آه يا حنان، آه يا حنان، آه. هلا بدي أنادي لك على ميدو. ميدو، لك يا ميدو، مش سامعتني ميدو. لحظة، حنان وعليا حضروا حالكم، هلا بدي انادي لكم عميدو. ميدو، بدي انادي لكم عميدو. ميدو تعالي لحنان. وينك يا ميدو؟ تعالي لحنان. الله يرضى عليكم يا أمي. وينها حنان؟ وينها حنان؟ حنان وعليا وينكم يا أمي؟ الله يرضى عليكم. اليوم مش حاطة القمطة صح، لأنه عندي زبون نازل فيه سلخ سلخ سلخ، مرضيش يوقف، مرضيش يعطيني stop لما اجى لي. الله يرضى عليكم يا امي. وقال له قوم عن ميدو، قوم عن ميدو، تمنه قام عني. والله رابطه على راسي هيك عشان حاسه حالي بكاراتيه. الله يرضى عليكم يا امي. عالية، حنان، وينكن؟ يرضى علي عليكم يا امي. بقولكن يا امي عندي زبون، عندي زبون يا امي. مو مصدقات انه عندي زبون يا امي؟ لحظة. لازم اورجيكم اني بالزلط يا امي، بالزلط انا يا امي. خلي لي اياكم يا امي. قلت لكم عندي زبون. الله يرضى عليكم يا امي. كانه صايبني التهاب انا. بطلة مثل زمان، زمان كنت اعمل 5 6 ورا بعض. 5 زلام يعني، واحد طالع واحد داخل، هيك مثل الديسكو. اليوم يا دوب برقص ماجارينا. اخ يا امي، الحق له العمر له حق علي يا امي، يرضى لي عليكم. الله يخلي لي اياكم. بعده ليو بسب عزين يبلا بقتله. كيدهم بنحرهم يا امي. هي انا جنبه، خلص انا مش شيخه بالليل. الهي ينتفوا طيازهم. ولك يا زين، وينك يا أمي؟ خلصتي زبونك يا ماما؟ لسه يخرب بيته على قلبي، مو راضي يوقف، مفكرتي مثل أبوكي شوي وينام. ما وقف يا أمي. اطرديه، احكي له بدي أتعشى من عند أبو كامل. شو أطرده ما أطرده، يخرب بيتك، هذا كل حياتي يا أمي، الله يرضى علي عليكي. حتى بيشتغل ضابط في المخابرات بالأردن بدك يحبسني؟ لا ما بحبسك، بتدفع لك زين، بتدفع ديانا بتدفع لك المخالفة مثل ما طلعتني من السجن بتطلعك يا أمي. لا حبيبتي أنا مش تبعت حبوس، خليني برا وخليني بالعذاب، الله يرضى عليكي. وينها عليا؟ عليا، عليا ما فيني ال live بدون عليا. لحظة روقوا عشان يطلع ال character تبع ميدو. أهلين يا أمي، يرضى عليكم يا أمي. احكوا لي كيف ال look يا أمي. يي هذا جدي طولها من راسي. عليا عليا where are you؟ ما عليكم يا أمي، أنا قرعة يعني مش اشي جديد، بس عشان متدينة والدين بنقط مني لازم أنا الأحبة انتابت عابت أسوي الحركة تبعتي. طالع عليكم هات أشوف. والله ما أني شايفة يا أمي. بدكم ارقص لكم يا امي؟ لحظة روقوا روقوا يا امي. لحظة اجيب الكشكش، ما فيني. قلت لكم انه انا عندي زبون يا امي. روقوا. جهزوا لي حالكم للرقصة يا أمي. لحظة يبلا بقتلوا هالكشكش، عرقني كنت اجت على وشي. اوف. استنوا شوي روقوا، ما بدي ارقص الا على الطاولة هلا.